فارس، تعال شوي، تعال. ليك انا هلا شيرت قبل شوي فيديو، تمام؟ لإلي. ففي واحد ليك شو كتب لي، شو طلع ليك ليك كم تعليق. اول ربحني، ثاني ربحني، ثالث ربحني، هيك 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 هيك، عاشر، تمام؟ 13 لا 14 15. هذا يحيى شو؟ داوود. ديوب، ديوب. ديوب عفوا. لا هاي بابا صديق مشترك. المهم بدنا نربحه، تمام؟ بس انت رح تختار شو نربحه. فكرت منيح؟ يلا جاهز؟ واحد، اثنين. لا استنى فكرت، بس يعني علبة شوكولاتة. شو علبة شوكولاتة؟ علبة شوكولاتة، أي شيء. شو بدنا نجيب؟ شو بسكوتة يعني بدنا نربحه. شو؟ تعال تعال نحكي دقيقة. شو صار؟ لا اله الا الله. لا بالمزارعة يا محمد ما ابعدك، بعرف اخوه اكيد. ماني من شيكانغو. ليش بدك تربحه أسامة؟ هيك عبالي ربحه، ما في مسابقة بس هيك بنربحه. ما حابب تربح حدا انت؟ يلا خلص هلا بنربحه. قال لي كيف بعت لك، بس قال لي وانا كمان. لهيك قل لي كيف بدي ابعث لك المصاري بسرعة. يا الله. شو؟ انزعجت. يا نور. قال لي اعطيهم لحدا بحاجتهم كانهم وصلوني. فشو رح نعمل هلا؟ شو؟ رح نعطيهم لحدا بحاجة. جاهز؟ امشي نروح. سامة هي كيف بدي اشحنها؟ تعال هلا هدول رح نعطيهم لشي حدا، تمام؟ اثنين، قسمناهم اثنين نحن. انت بدك تحدد لمين بدنا نعطيهم. ما بعرف. هو امنا انه حدا بنستاهل. هلا بنشوف حدا بالشارع بتعطيه اياهم، حدا بيستاهل. قدام هون هاي كاميرا اختيارة. يلا روح بسرعة بسرعة بسرعة. روح حكيها. ليه؟ قال بدي اياها، تعي لك. يا خالتي قولي لي. عيني انت بعت لي مصريات. قولي لي. لا شو؟ بحق هالنور تنور طريقك، تشيلك من كل دق مثل ما شلتنا. تسلمي تسلمي يا خالتي. الله يوفقك. عيني هالصبي خيو. والله شو بيخربه. والله ابن خالتي. هايدنا رايحين طعمتني، الله يطعمه. شكرا لك. انت شكرا له، الله يوفقك. الله يخلينا. عادني سويت حسن المحلة. هاي ما انا حسنة، لانه انت لو كنت بمحلي كنت عملتي نفس الشيء. الله حطك بعيني بقلبي والله. بس عيني ما كل العالم هيك، ما هيك. الله يعطي. تسلمي. الله يجبر خاطره. تسلمي يا خالي. اللي بيعطينا ولا بيعطينا بدنا ندعي له، الرب ما بيقبل دخيل ندعي له واحد لحاله. للكل والله. اله ولا تسلمي. بس حتى سلم عليك وقال لك لساتك قهوة ولا هيك؟ بقول له امك الهبلة، امك لساتها هبلة. تمام، هي نصيحة لل هي. شو وين بدك تلاقي الدنيا لابسة قصير؟ ندور على بنات لابسين قصير شلون نعطيهم مصاري؟ هداك ما يلا بسرعة روح. السلام عليكم. هلا يا عمي، هلا. كيفك يا حبيبي؟ هلا يا عمي. مشكور على كل الاحوال. تسلم يا عمي. لا ويسر امرك. تسلم تسلم يا عمي، تسلم. ويأيدك بنصر الله. تسلم يا عمي، تسلم، الله يطول بعمرك يا رب. تسلم يا عمي. بيبي لما تعطي مصاري لواحد ما بتشنكه هيك بتمه، بتعطيه اياها، بتعطيه اياها بايده، بتلفها وبتعطيه اياها، ما بتعمل له هيك. ايه ما بصير هيك. شو قال له؟ قعد يسألني ساعة من وين أمك ومن وين أبوك. وهيك بنكون خلصنا هذا الفيديو. يسلموا للشخص اللي يعني لولا ما كان صار هذا الفيديو. شكرا لهذا الشخص اللي كنا بدنا نربحه، فعمل شيء احلى من اللي كنا بدنا نعمله، على اساس يعني طلع اللي كنا بدنا نعمله كثير بايخ بالنسبة للي عمله هلا هو. هذا الفيديو كله من وراء هذا الرد الصادم اللي بعت لي اياه، ولولاكم نحن ما كنا عملنا هيك. كل هذا الشيء انتم عم تعملوه وصلنا لهذا الرقم من وراكم، وراح نوصل اسا من وراكم. نحن بلا شيء من وراكم، بلاكم نحن ولا شيء. تسلموا كثير كثير لكل واحد، لكل حدا بيحط like وبيحط comment وبيدعمنا. شكرا لك. هلا صرت بتشجع هيك مواليد باريس سان جيرمان. طيب ماشي بقى.